القصه، ماشي قصه، زعما الواقع. انا وعزوز في 2012 ولا 2011 كنا جلسنا في واحد القهوة وجلس معنا واحد ودخلنا للود هذا الشيء الكنوزه، وضربنا معاه من 2012 حتى 2015، وحنا غير كنتقهواو معاه وكنهضروا على الدفائن، وكيجبد لنا كيقول لك عندي التقييده وراه كاين في العرش الفوق، وراه كان الملك ديال الجن في الواد الثالث، وخاصنا نهبطوا وخاصنا فقيه. كنا كنمشيو واكلين المعجن، وكيبقى يقولنا الخميسه دايرة 200 مليون، قال لك كتلقى القلة عامرة خميسات، وكنبقاو نضربوا شحال، كنقولوا اسيدي الا جاتنا هي 12 12 الخميسه الواحد، وكنضربوا 200 مليون في خمسة شحال كتجينا. كنمشيو كنزغرتو انا وعزوز للدار. اجمي وحنا كنا مازالين في ذاك 2012، مازال عقلنا فكرنا انا وعزوز وما قارين ما والو، وبحال اللي تاثرنا بداك الكنوز اجمي، وقالنا شوف الناس راه النص هنايا راه دار لاباس، وقالنا لا داعي للديس وهذا الشيء يبقى بيناتنا. وعزوز كيبغي يدير راسو معقول، الله يا ود اخي ديالي. وواحد خينا كان سميتو مصطفى، الله يا ود السي مصطفى، واش انت راك عارف شنو كتعرف علينا؟ حنا تعرفنا معاه في القهوه، شنو كتقول؟ الله ينعر الشر. قالنا تقيده كاينه، قالنا باغيين جوج حفاره، نتوما تبارك الله صغار وكذا، غادي تمشيو تحفروا لنا. قالنا غادي يطلعوا لواحد الجهة المهم في العروبيه. قال لك خاصنا غير فقيه، كنشوفوا واحد الفقيه راه كاين في واحد العروبية بعيدة على تازا ب 20 كيلومتر، قال لك دقه بطلة كيجمد الماء في الكاس. واحد الليلة كيصوني علينا مع 11 الليل، تخيل انا وعزوز كامل الكيف والمعجون مفنفنين وجالسين في باب الريح. الدراري تازا كيعرفوا باب الريح، كتركب على تازا السفلى، حنا عندنا تازا العليا وتازا السفلى، كنركبوا على تازا السفلى واتاي والكيف عرفتي مشيرين. صونا علينا السيد سميتو مصطفى، الو حكيم مزيان لاباس بخير، ومحيت كيصوني علينا وعندنا كنجريو من باب الريح، ودخلنا لواحد الدريبه مع البرد في باب الريح، دخلنا لواحد الدريبه ودايرين ال haut-parleur، وعزوز هكا دايرين انا وياه هكا، والتليفون حاطينه بحال هكا، حاطينه في وسطنا. الو خاي مصطفى مزيان بخير، هو كيقول لي مزيان بخير، وعزوز هو كيدير له كي داير اخاي مصطفى باش حتى انا قسموا معايا، فهمتي؟ ما كيبغيش داكشي، وانا حس بعزوز خايف وهي لا نغدروا. والمهم راه لقينا الفقيه، غدا غادي نمشيو نتعشاو عنده. معايا السي مصطفى، قالنا غدا مع 8 ان شاء الله غادي يجي صاحبنا بالطوموبيل غادي يوصلنا، وراه تقريبا ربع ساعة ديال الطريق غادي نوصلوا عنده الدار في الجبل. قالنا لبسوه مزيان وكذا، راه البرد تما وكذا، ولبسوا شي bottes وكذا، غادي نطلعوا على الرجل عنده وغادي نباتوا معاه، والصباح غادي يردني صاحبي وكذا. وعزوز دار فيا في ذاك البرد، وصافي تصبح على خير اخي مصطفى، صافي هضره غدا نتلاقاو في القهوة ونهضروا، تهلا تهلا. كنرجعو كنكميو الكيف، ما بقيناش شي كيهضر مع شي وما مكيفين، كنعطيها ثاني وما كيشوف فيا ما كنشوف فيه، كندوروا الفيلم واش هذا ما كنعرفوه ما كيعرفنا، وعاد تعرفنا شحال هو كيقلب على الفقيه، وهاد النهار عيطنا وغادي نمشيو لشي عروبيه حنا ما عارفينش، وغادي نطلعوا قال لك ربع ساعة. واحد اللقطة انا شفت عزوز ودار لي ربع ساعة، حتى هو كيفكر في نفس التفكير، حتى هو كان كيدورها، قال لي ربع ساعة ديال الطريق. قلت له ربع ساعة والله الا ربع ساعة. قلت له سمعتي؟ قال لي والله الا سمعت. قال لي عمر شي شقف. مشينا جلسنا مع مصطفى لا غدا مع الجوج العشية عيطنا، وهذاك القهوة شحال يا خونا نايضين من النعاس وكذا، وكيجيب لنا ال garçon قهوة وكيمسح لك الطبلة، نعم اسيدي، وال garçon كيبقى يضحك لك باش تعطيه شي درهم زايد، وانا كنت كنعطيها المودنه الحازق 100 ريال 100 ريال 120 120 مودنه. وجلسنا معاه طن طن قهوة مرات السنين وكذا، وكنتكيفو مع داك النصارات الوينستو، كان فينا الجاد كنضربو غير وينستو، كندير الوينستو ها الدخان ما كيخرجش، وعزوز هو اللي علم لي هذا الدخان ما كيخرجش، والكارو ما كيديرلوش هاك، كيدير له هاك. عزوز ديما الكارو علاش كعز؟ قال لك البرد كيكمي معايا، البرد ما كيبغيهش يكمي، كيبغيه هو الكارو هاكا كيدير له ها. والبريكه عنده عزوز كانت عنده بريكه كليبر ديما عامرة، كيعمرها له واحد كاريه له هو الحانوت، كيعمرها له فابور وكتب فيها شعلو كميني معاك ديما، لا شعلك والله تتكمي معاه، واخا عنده الباكيه كيطبع التدخين. هي جلسنا معاه طنطن، جبت قال لك شوف لقيت واحد الفقيه كيجمد الماء في البلاصة، انا كندير له هذاك الجهة معروفة بالفقهاء جمي، قال لي واش حنا كنلعبوا، وانا استعزز له زعما واش كيلعب حكيم السيد راه باين مصطفى، شوفي سميتو كي داير. قالنا الثمانية غادي نشدو الطريق، قالنا دابا ما غادي نديو معانا حتى حاجة، هو عرضنا غادي نتعشاو عنده وغادي نتكاو معاه غادي نتهاودو، قالنا الطوير غادي يشعلنا العافية وكذا ونتكاو معاه، وكيقرا واحد البركة القران وكذا، كنجلسو قال لك وفي شكال وثقيل واحد السيد، قالنا نتوما رزنو ما تهضروا مع والو، شكون نتوما الحفاره؟ قالنا ما تدخلوش معاه في الموضوع، هضر بالثبات. قلت له كون انا السي مصطفى هزو الجبل المنجل معاه، وفين دايرو؟ دايرو هنا، وحق الرب لبس واحد الجاكيطه وداير المنجل. واحد اللقطة كنعاينو داك خينا اللي جي لينا بالجيطه يوصلنا. انا مشيت كنبول حدا عزوز، صيفطني rond-point حق الرف داير له هكا، حشن من جل هنا واليد خارجه له من هنا بحال هادي يسوق الكوبتر، بحال داك المايك اللي هكا داير اليد ديال من خارجه. وقت له عزوز غادي يمشي طيح، هي شي طيحه تسخف ولا تهبط الراس ديالك كيطيح. قال لك فين غادي نديرو؟ قال لك ما لقيت شي حاجة من غير هاد المنجل. وركبنا في واحد الجيطه يا خويا ما فيها لا clim، ما فيها هذوك اللي كتهبط الجاج محيد من هذاك مول الجيطه. قال لك عندي الاولاد، وهادو راه مجنون على هاد الحساب ماشي الاولاد، محيد داك القبطاس باش ما نهبطوش الجاج، وماشيين كنكميو في داك الجيطه. عرفتي كي ولات؟ والله العظيم كون زدنا واحد الربع ساعة يبقى يطيح تيبريلو فيها الغيام رجع فيها والدخاخن. وماشيين كنهضروا طن طن طن، وما كنهضروش على الكنز ولا مول الجيطه الاخر ما عطيش راس الخيط. طالعين حقا ما حقا غادي نحفروا شي زيتون، غادي نحوضوا شي زيتون الموحند وكذا وكذا وكذا. الدراري غادي يدبروا على كرم وكذا. وصلنا خوتي، نزلنا، تهلا تهلا، غدا دابا نعيطك ترجع مورانا، تهلا خيا بالمغيث كذا طق. وكنجيو نادين في داك الجبل يا دينك، الجبل والشجر والغيص. طلعنا بالباط، المهم باط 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 باط. اخوتي قسما بالله وصلنا للدار ديالو، نحلف عليها بالله الا خرجوا شي 90 كلب كيسبوا ماشي كينبحوا. والله الا يا ولاد الخراب يا السوامل، وفي داك البرد ها هو هو الكلاب باف باف. بدينا كنضربوا ونهدوا داك الدن دن دن، وحنا كنسمعوا الفقيه جرالي هذا المهيك جمعوا لوطوا وفرطوا. كنجيو داخلين يا خويا، دابا شتي الدار كي دايرة، راكم كتعرفوا العروبية الدراري. كتدخل مازال ما كايناش الباب، كاين غير الزرب الشوك، دايرين الزرب الشوك. عاد دخلنا وباين البير وكذا، ولكن ما باينش داك الشيء. حنا المهم كنقول لك دخلوا وعاد الدار لهي فيها واحد جوج درجات بحال الغيز دايرين هكا، وانا كنسمع عزوز زطم على كليب صغيور ما شافوش، زطم على كلب كحل دارو شتي قلبه بالغوات. كتخرج واحد مواه عندها تسعود البزولات كطير على عزوز. شتي اقسم بالله الا الدق وقع في وسط داك الدار. شتي الدق، شتي كي بدات كدير العزوز، عزوز ماشي كيدير اما ولا با، عارف با هما ما كاينينش، كاينين حاكم حاكم فين راه. دخلت انا عند العيالات فرط. انا دابا جاب لي الله شي ديب ولا حيت واحد الصوت مبدل ابزط لا ولد زطملو في راسو. وعرفتي كي جات كدير وبزازله كيسمعوا مع كبارين، بزازله كيصفقوا كيديروها، كنسمع العضان والتصفاق. ها ها خزرتني الديوبه كنفرط، بقى شي مصطفى بقى شي تلقيت كري في الكوزينة يا قالوا لك شنو؟ قلت لهم الديابي يمكن انا هاد الخرا هادشي، انا هادشي bizarre هادشي. بديت كنهضر ب français باش كتبان مقود في ذاك العروبيه، كيقولوا هذا قاري، قلت لهم bizarre، عرفوني واعي. دخلنا سلمنا على الفقيه، درعناه بالبوسان بحال اللي كيعرفنا. ايوا كي دايرين، كي داير هذاك تازا؟ قال والله الا شي شهرين ما دخلت لذاك تازا. قال لنا داك تازا عندي فيها شي حوايج في شكال شي passé. قال لك عندنا ديالاش هاد ال passé؟ باينة هي صداقات. وجاب لنا مازال عاقل كاوكاو الصغيور ماشي الكبير، قوقو الصغير واحد البراد داتي. وانا تنويت في البراد فقيه والخلايا كمادو بيننا ياكلونا الحلوانه. وعز مع عز كان عنده واحد الزق قداش، قلت غادي يمشيو يشربونا هاد اتاي نصدقو حنايا. الله الله عليك الدنيا. دخلت ناوي العزوز تحت الدف، قلت ناوي في اتاي. شنو قال لي عزوز؟ قال لي شربت. وحط له اتاي بحال هكا، هبط عليه مع طلع لاهت ولهتات والكلبه عضات وكذا. اش ماشي سحور هذا ولا دار شربت اوكلي هذا حكيم. وبقى تبين لي في الاول حكيم، وقلت له عرفتي انا ما غادي ناكلش، غادي نبقى مقافلك باش ما يقرسوش. هاد عزوز خريط ضحكت وحشتو صاحبي. المهم شفت عزوز ما وقع له والو جمي، او كن commencer لك هنا على داك، كن commencer لك على داك كوكو وداك اتاي. قلت بعدا الا كانت شي حاجة في راه عزوز هو الاول غادي يسخف، بعدا يكون فيا الجد نهبط نتخبع على في داك الزيت، حتى انا سخفت نبقى مخبع تما يقرزوا يا عزوز. ما وقعت لنا والو، الناس نيشان معقولين. او كن commencer وبداو كيهضروا هي هو وياه هي هو وياه شويه، وقال له عرفني على الدراري، قال له هادو من احسن الحفاره. وداك خينا داك الفقيه ما شافش فيا، شاف في عزوز مع عزوز واقف، قال له تبارك الله باين، قال له الامانة كاينه في القنت الفلاني الفلاني وتاكدنا منا وكذا وكذا وكذا. حنا دخلنا معاه في الموضوع، اين بلاصة الحاج؟ كنعيطوا له حنايا الحاج، اين بلاصة الحاج؟ قال لك بعيدة من هنا. تقريبا ب20 كيلومتر، وجاية حدا واحد الدوار صغير، ولكن داك الدوار صغير خاطي ما عندهمش قلم حتى الماء ما واصلهمش. قال لك كيسقيو من البعيد وكذا. قال لك داك الدوار كامل فيه شي 15 لواحد مفرقين. قال لك والامانة 200% كاينه تما، وامانه ثقيلة. قال لك الجن ديالها صعيب. قال لك الناس جاو من اكادير شيرت بهم. عزوز يسمع التشير دار لواحد الكمشات كاوكاو ها وبدا كيجطر. وانا كنشوف فيه في عزوز كنقول له واش هذه التالية ديالنا ولا حنا من هذه دي نهربوا للحزقه. المهم كنقول له الله يدوز هذا الشيء على خير وبخير. عطانا التخريجه، قالنا المهم نوضوا تغسلوا يديكم، تعشاو ونشركوا الملحة وما يكون غير خير ان شاء الله. راه ماشي اول خطره ولا ثاني خطره ولا راه قال مازال. قال لك جدودنا شحال هادي راه مطمرين الفلوس، خاصين اللي يجبدها. شكون هما هاد جدودنا حنا اللي خلاو هاد الفلوس؟ تغيار داك الناس القدام جدودنا. جلسنا مع هداك يا خويا وحطوا واحد ديك بلدي بواحد الفريت، داكشي عروبي باين الفريت مقلية في الكاسرونه، واحد الفريت كي دايرة والزيتون وفليفله مدقوقه. نعم سيدي، واحد البراد داتاي خور جديد وجاب اللبن. داك الديك مسكين ما فيه حتى قلوه د اللحم العظام، راكم كتعرفوا اللحم هذا. وبحال اللي حشم داك الفقيه وبدا كيسب داك الديك. قال لك ولد القحبه عام وانا كنوكل فيها ما عشاناش ليلة. قال لك عام هو كياكل. والله الا واحد الديك هو كبير ولكني معظم. ولكن اخوتي داك الشيء لذيذ بزاف، لذيذ لذيذ. بدينا انا وعزوز را الفريت وداك الفليفله مدقوقه، اللبن كيدوز به عزوز المرقه، اللبن تالي عاد كتكالي به هو كيدوز به. وبديت كنقول له في وجهه الله يعين على سلع، الله يعين على سلع. فين قلت له السي الفقيه فين ما مشى محشمني هاد الخرا، ما تديوش علينا فديو فينا في الحفير وصافي. وبديت كندعي فيه، قلت له دعي معنا الفقيه بعدا في هذا يحفر شي نهار ويصدق داك الشيء غلط، يقول له حقا ماشي هنا، خلي دين مو كيحفر. الفقيه بدا كيدير ياها وقال له حفاره تبارك الله هادو، وكيشوف في عزوز. انا بعدا كليتي شوية د الفريته جمي وكذا، والمهم دمقت رانا. المهم بقاو كيهضروا كدا طن طن كيرصي معانا. قلنا لحد ان شاء الله اثنين كيمشيو للسوق، داك كي سميتو. قال لك اثنين كينوضوا في الجوج الليل كيمشيو للسوق. قال له حنا الربعة الصباح غادي نمشيو نضربوا الامانة. وكيدير داك الفقيه واحد اللحية عنده بيضة، وانا حطي على عزوز، انا اللي عارف عزوز على شطاوي باغي اتاي وما غرض ولا بكنز لا والو، باغي يهضم مع تقال، وانا عارفو حيت كياكل بزاف ضروري باغي يخرا. وحشماني قلنا فين جا الخرا، وفي نفس الوقت خايف من الكلبة. donc الخريه هادي صرفها لي حزاق داك الليلة. انا ما كنفكرش في الكنزه دي ندير لعبه، كنفكر داك الليلة دي النعس حدا عزوز وهادي يغميني. المهم قال له شوف لحد ان شاء الله كان داك الساعة على 4 ولا كانت مازال شي 4 ايام ونمشيو. قالنا المهم انتم مرحبا. وبدا كيعاود لنا شي ازليات، وقال لك واحد العام مشى هو وواحد ما كيسميتو متوجطط، واحد خينا متوجطط سميتو دريس. قال لك جاو يلاه، قال لك انا بديت كنقرا هو ضرب بالفاس هكا واحد الجن، قال لك خرج قرع ضرب داك اللي في توجطط. قال لك لحد الان مازالين كيقلبوا عليه ما لقاوهش دريس. قال لك خرج واحد الجن قرع شدو من رجليه دار جوج دورات ورما الخرا ما عرفتش اشير بيه جمي واحد الجن مقود كيكون حدا الكنوزه. هي هذاك. المهم نضنا خوتي، قالنا غادي تنعسوا هنايا مرحبا بكم، قال لك خذوا راحتكم وكذا. وداك البيت معلق بوحبه، وانا سولت داك الفقيه قلت له هاد بوحبه واش عامر هو تنوى؟ قال لي علاش ياك لاباس؟ قال لي لا ما كنعمروها، كنعمروها الا كانت شي حاجة ولا. وانا شنو كنضرب الحساب، اي بوحبه معلقه وهذا راه عنده بوحبه تا هو في زكو. حشمت نقول للفقيه، خفتو يبقى يحزق والاخرى عامرة، قولي لا وقع كوبوي عنده في داك وعزوز داير يعني. عارف راسو داكشي اللي كنقول راه كاين، زعما راه ماشي يقول له لا حشومه، لا عارف كيدير لهم. ايوا خويا وجاب لنا واحد الكوش، داك الكوش العروبية ثقالين بزاف. الحمد لله داك هما اللي ما خلاوش الحزاق يخرج، بقى دايرين داك هم تغطينا بقينا كنتعاود واحد شوية. تصبحوا على خير، تصبحوا على خير. نعسنا كنسمع ولاني مع تقول لك الشمه ما كتخرج والله الا مرة. مصطفى واحد اللقطة ضربت قال له يمكن كيصيدوا الحلو في الهج. قلت له الحلو فرا عنده لتحت، شوف السيد راه مغطيها السي. قلت له حمد الله لك واش تقال السي محمد. قلت له ما انت والله الا بتي مع الكلب اللهم العذر ولا الزك دعز. واش ماشي كيصيدوا الحلو؟ تبغى يبان علينا قال لك راه كيصيدوا الحلو في الهيل. تجي معروفة. قال لك كزغلي بالحل. والله خوتي لا ناعسين مع السكات كيدير لها. دابا انا عزوز عارفو ما كيبغيش يخرجها بالجد، ولكن هادي راه عنده بشوية هكا. المهم داتنا عينا ضربتنا فيها العروبية، واخا تنعس retard كتفيق بكري. نضنا مع شي 6 الصباح، جا مورانا مول الجيطه اللي ما كيتسحو لها الدجاج. عاوتاني رجعنا كدا، قالنا اخي حكيم الحد راكم سمعتوا، قال لك صحاب السوق كيمشيو مع 2 الليل، قال لك 4 نكونوا تما.